تخيل كده انك تنام وتصحى على الرسالة دي: أزالت يوتيوب المحتوى الخاص بك. كارثة بيقع فيها منشئ المحتوى وهو غير مدرك اطلاقا ايه اللي ممكن ان هو يحصل لقناته، وغير مدرك اطلاقا ايه اللي هو ممكن ان هو يتعرض له، سواء القناة بتاعته كبيرة او القناة بتاعته صغيرة. وخلي بالك القناة اللي انا بتكلم عليها دي معدية 250 الف مشترك. يعني هنا اليوتيوب ملوش علاقة بعدد المشتركين، ملوش علاقة سواء انت قناتك صغيرة او انت قناتك كبيرة. والله انت لو عندك 100 مليون مشترك هيعاملك بالظبط زي اللي عنده 1 مشترك، مفيش اي اختلاف، مفيش اي استثناءات سواء لقناة كبيرة او قناة صغيرة. يبدو ان المحتوى الخاص بك لم يتبع ارشادات المنتدى للمساعدة في الحفاظ على امان المنتدى، ازلناه من يوتيوب. ما وجدناه نعتقد أن المحتوى الخاص بك يتبع سياسة المنظمات الإجرامية العنيفة، ولا يسمح على يوتيوب بعرض المحتوى الذي يهدف إلى الإشادة بالمنظمات المتطرفة العنيفة أو الإجرامية أو الترويج لها أو مساعدتها. وقد نجري بعض الاستثنائيات المحدودة للمحتوى ذي السياق التعليمي أو الوثائقي أو العلمي أو الفني. هذا مجرد تحذير ولن تتأثر قناتك، ومع ذلك أزلنا المحتوى من يوتيوب. يعني القناة دي أخذت التحذير بمخالفة إرشادات المنتدى تحت سياسة المنظمات الإجرامية. وهنا بعد الأحداث العالمية اللي حصل خلال الفترة الأخيرة، سياسة المنظمات الإجرامية اللي بيتكلم عنها اليوتيوب هو هنا ما عندوش فيها أي استثنائيات، وهنا حرفيا ما بيرحمش فيها أي مخالف. حتى ولو أنت عندك سواء فيديو أو لو عندك حتى منشور على المنتدى بيتبع سياسة المنظمات الإجرامية أو مخالف لإرشادات المنتدى تحت سياسة المنظمات الإجرامية، بيتم إزالته وقناتك بتاخد تحذير حتى ولو بوست على المنتدى، لأن خلال الفترة الأخيرة اليوتيوب حرفيا بقى بيعامل المنتدى زي ما هو بيعامل بالظبط الفيديوهات. يعني انت لو عندك حاجة مخالفة على المنتدى او مخالفة لإرشادات المنتدى بس حاطط عليها مثلا بوست في المنتدى، البوست ده لو مخالف هيتم إزالة البوست وقناتك هتاخد تحذير بسببه. يعني الموضوع هنا مش مقتصر تماما على الفيديوهات وبس. تعال بقى كده مع بعضينا عشان اقول لك اللي بيحصل خلال الفترة الأخيرة في موضوع سياسة المنظمات الإجرامية ده. تعال نقرا السياسة كده. لا يسمح على يوتيوب بنشر المحتوى الذي يمدح التنظيمات الإجرامية أو المتطرفة العنيفة أو يروج لها أو يساندها، ولا يسمح لتلك التنظيمات باستخدام يوتيوب لأي غرض بما في ذلك تجنيد العناصر. وإذا صادفت محتوى يخالف هذه السياسة يرجى الإبلاغ عنه، ويمكنك الاطلاع على تعليمات حول الإبلاغ عن مخالفات إرشادات المنتدى هنا. إذا صادفت بعض فيديوهات أو تعليقات تريد الإبلاغ عنها، ويمكن الإبلاغ عن القناة بالكامل. يعني بمعنى أصح لو في أي حد من المشاهدين شاف إن الفيديو ده مخالف لإرشادات المنتدى وأخدت بلاغ في الثاني في الثالث في الرابع في الخامس، حرفيا البلاغات دي اليوتيوب ما بيحلهاش إطلاقا، وبيبدأ إن هو يراجع القناة ويبدأ إن هو يحط القناة تحت السبوت لايت كده ويشوف القناة دي مخالفة إيه بالظبط. لو لقى إن فعلا إن البلاغات دي بلاغات سليمة والبلاغات دي مش بلاغات كيدية لأن المحتوى مخالف للسياسة دي، ساعتها بيحط القناة تحت المراجعة، وساعتها بيشيل المحتوى من القناة وبيدي قناتك تحذير او بيدي قناتك انذار، وده اللي احنا هنفهمه دلوقتي. وممكن كمان يتم اغلاق قناتك بشكل كامل. تعال معايا. اهم هذه السياسات بالنسبه للمستخدمين: لا تنشر المحتوى على اليوتيوب اذا كان يندرج ضمن الفئات التاليه: محتوى انشاته تنظيمات ارهابيه او اجراميه او متطرفه عنيفه، محتوى يمدح شخصيات ارهابيه او اجراميه او متطرفه بارزه او يحيي ذكراها لتشجيع الاخرين على الانخراط في اعمال العنف، لان هو بالنسبه له الحروب، بالنسبه له المشاهد القاسيه، المشاهد اللي فيها دم، كل الحاجات دي مخالفه لارشادات المنتدى. فهو هنا بيقول لك حتى ولو انت بتعرض اي حاجه من دي او بتحيي ذكرى معينه وانت شايف ان الموضوع ملوش اي علاقه بمخالفه ارشادات المنتدى وانت شايف ان انت كده ما بتعملش اي حاجه غلط، لا حرفيا انت هنا بتحط نفسك في كارثه انت لا يمكن انك تتخيلها. محتوى يشيد باعمال عنف نفذتها تنظيمات ارهابيه واجراميه او متطرفه عنيفه او يبرر هذه الاعمال، محتوى يهدف الى تجنيد عناصر جدد في تنظيمات ارهابيه او اجراميه متطرفه عنيفه، محتوى يصور رهائن او تم نشره بهدف تجنيد العناصر او التهديد او الترهيب نيابه عن تنظيم ارهابي او اجرامي او متطرف، محتوى يصور علامات او اشعارات او رموز لتنظيمات ارهابيه او اجراميه متطرفه عنيفه يهدف مدحها او الترويج لها، ومحتوى مثل اطلاق النار داخل مؤسسه تعليميه. كل اللي انا جيت كلمتك عليه من شويه ده كل ده مخالف لارشادات المنتدى، حتى
حتى ولا انت بتتكلم عنها او طالع مثلا بتشرح حاجه او بتعرض مشاهد لحاجه، كل ده مخالف لارشادات المنتدى. تعتمد منصه يوتيوب على عوامل متعدده، منها التصنيفات المتعدده لدى المؤسسات الحكوميه والدوليه لتحديد المنظمات التي تعد منظمات ارهابيه او اجراميه. يعني هو هنا اليوتيوب في بعض الحاجات اللي هو بيستخدمها وبعض الحاجات اللي هو محددها وحاططها في ارشادات المنتدى عنده ان دي منظمات اجراميه. يعني عشان اختصر لك الدنيا كده وعشان تفهم الدنيا، وانت اكيد هتفهمني، كل اللي بيحصل عالميا خلال الفتره الاخيره ده بيعد ضمن التنظيمات الاجراميه والتنظيمات الارهابيه عند يوتيوب. ما ينفعش ان انت تيجي تستغل الترند وتقول اصل انا كده انا هجيب مشاهدات. انت بتجيب مشاهدات وبتجيب تفاعل وبتجيب ريتش كويس جدا على قناتك، ولكن انت مش من الصح اطلاقا انك تستغل الترند في حاجه شبه كده. الحاجات اللي شبه كده تسيبها للقنوات الاخباريه، الحاجات اللي شبه كده تسيبها للقنوات اللي هي العالميه المصنفه عند يوتيوب اصلا ان دي قناه اخباريه. وعايز اقول لك اصلا ان ساعات القنوات الاخباريه اللي هي اصلا بتبقى مصنفه عالميا ومصنفه دوليا ان هي قنوات اخباريه، واليوتيوب عارف ان دي قنوات اخباريه، في منهم من فتره قناه لا داعي لذكر اسمها اطلاقا اتحظر لها بس مباشر بسبب ان هي كانت بتتكلم عن الاحداث. فهو هنا اليوتيوب حرفيا ملوش اي ماسكه اطلاقا. اليوتيوب هنا بيعامل القناه ساعتها ان دي قناه ضمن المنظمات الارهابيه. طب صنفها على اساس ايه؟ صنفها على اساس ان هو حاطط زي ما قلت لك من شويه ان اللي بيحصل عالميا ان ده منظمات اجراميه، وحاطط الموضوع ده في السياسه عنده زي ما احنا بنقرا كده دلوقتي. بيقول لك هنا تنطبق هذه السياسه على الفيديوهات واوصافها والتعليقات واحداث البث المباشر واي منتجات او ميزات اخرى على يوتيوب. يعني الكلام ده بينطبق على الفيديوهات اللي انت بتنشرها، لو حاطط في اوصاف الفيديو او متكلم في حاجه في وصف الفيديو عن الحاجات دي برضه بتعتبر ضمن مخالفه ارشادات المنتدى. لو عامل تعليق والتعليق ده بينطبق برضه على سياسه المنظمات الاجراميه او متكلم فيه او موضح حاجه تبع سياسه المنظمات الاجراميه، برضه بتعتبر ضمن مخالفه ارشادات المنتدى. ممكن حرفيا قناتك تتقفل بشكل نهائي. وكذلك البث المباشر، وده اللي انا كنت بتكلم عليه من شويه وقلت لك ان في قناه مصنفه عالميا ودوليا ان هي قناه اخباريه وتم حظر البث المباشر بتاعها من فتره صغيره. ملاحظه: هذه القائمه ليست شامله. يرجى العلم ان هذه السياسه تنطبق ايضا على الروابط الخارجيه في المحتوى الخاص بك. يعني بمعنى اصح انت لو ناشر على قناتك او ناشر على المنتدى عندك حاجه ليها علاقه بسياسه المنظمات الاجراميه بس جايبها من اي منصه تانية او جايبها من اي موقع تاني، دي برضه ممكن هي تؤدي الى اغلاق قناتك حتى لو انت حاطط الرابط بتاعها في الوصف او في التعليق المثبت او في المنتدى. ويمكن ان يشمل ذلك العنوان اليو ار ال القابله للنقر وتوجيه المستخدمين شفهيا الى موقع الكتروني اخر ضمن الفيديو، بالاضافه الى اشكال اخرى. يعني انت لو بتوجه المشاهد مثلا على حاجه بره اليوتيوب وسايب له مثلا اللينك بتاعها او بتوضح له اللينك ذات نفسه في الفيديو عشان هو يدخل عليه بعد ما يشوف الفيديو، ده بيعتبر ضمن مخالفه ارشادات المنتدى. لان لو اليوتيوب راجع ولقى ان اللينك ده حتى لو انت حاطه في الفيديو ذات نفسه، يعني حاطه على الشاشه وبعد كده اليوتيوب شاف ان اللينك ده مخالف لارشادات المنتدى او تبع المنظمات الاجراميه او صانع المحتوى بيوجه المشاهد على حاجه مخالفه، كفيل ان هو يقفل قناه صانع المحتوى. تعالى بقى ننزل تحت كده، بيقول لك ماذا يحدث في حال نشر محتوى يخالف هذه السياسه. اذا خالف المحتوى الخاص بك هذه السياسه سنزيله ونرسل اليك رساله الكترونيه لابلاغك بذلك. اذا كانت هذه المره الاولى التي تخالف فيها ارشادات المنتدى ستتلقى تحذيرا على الارجح، اما اذا لم تكن المره الاولى فقد نصدر انذارا بحق قناتك، واذا تلقيت 3 انذارات في غضون 90 يوم سيتم اغلاق قناتك. ويمكن الاطلاع على المزيد من المعلومات عن الانذارات من هنا. خليني هنا بقى اقول لك على حاجه، ان اليوتيوب حرفيا خلال الفتره الاخيره مع سياسه المنظمات الاجراميه ممكن ان هو يديك تحذير، وساعتها انت لما تاخد تحذير قناتك مش هيرجع عليها الربح تاني. ممكن ان قناتك تاخد انذار وساعتها برضو بعد مرور 90 يوم قناتك مش هيرجع عليها الربح تاني. وفي حاله ثالثه، والحاله دي بتحصل مع اغلبيه القنوات اللي بتتكلم عن السياسه دي او بتتكلم عن المواضيع دي، بتحصل خلال الفتره الاخيره، وان هو بيتم ازاله القناه بشكل نهائي من على منصه اليوتيوب بدون اصدار تحذير وبدون اصدار انذار. يعني ممكن قناتك ولا تاخد تحذير ولا تاخد انذار وتتفاجئ كده ان القناه بتاعتك اتشالت من على منصه اليوتيوب خالص بسبب فيديو انت نشره او بسبب بوست منتدى انت نشره. السياسه دي اليوتيوب خلال الفتره الاخيره حرفيا ما بيهزرش فيها وما فيش معاه فيها اي هزار على الاطلاق. القنوات اللي بيقف عليها الربح بسبب السياسه دي حتى لو هي تحذير ما بيرجعش عليها الربح تاني الا بنسبه 0.5%، والنص في المية ده ممكن يحصل ما بين 1 ضمن مليون.
تاني. يعني انت ممكن ان انت تتفاجئ ان انت بتدخل على القناه بتاعتك بالشكل ده في الجزء اللي هو بتاع تحقيق الربح، يقول لك هنا لست مؤهله لتحقيق الربح، قناتك غير مؤهله للانضمام الى برنامج شركاء اليوتيوب، للمزيد من المعلومات يرجى مراجعه مركز المساعده. وهنا مفيش امل خلاص في القناه دي، القناه دي كده حرفيا مش هيرجع عليها الربح تاني، ولو صاحب القناه وقف على دماغه. هنا بقى دي ولا فيها امل ولا فيها سعاد حرفيا، والله العظيم بدون اي هزار. كل القنوات خلال الفتره الاخيره اللي اخذت سياسه المنظمات الاجراميه ايا كانت ايه هي القناه دي، سواء مخالفه فيديو او مخالفه منتدى او مخالفه اوصاف فيديوهات، قسما بالله ما بيرجع عليها الربح اطلاقا، حتى ولو بعد 90 يوم، حتى ولو بعد 90 يوم. والكلام ده حصل مع العديد من منشئين المحتوى خلال الفتره الاخيره. وخليني هنا اقول لك على حاجه، ان انت هنا ما ينفعش ان انت تستغل الترند في حاجه شبه كده. ما ينفعش ان انت تكوني قناه طبخ وتيجي تستغل الترند في الحروب. ما ينفعش ان انت تكون قناه تقنيه وتيجي برضو تتكلم فيها عن حاجه خاصه بالحروب وخاصه بسياسه المنظمات الاجراميه. انا هنا استغليت الترند، بس انا استغليت الترند بذكاء. استغليت الترند ازاي؟ ان انا اتكلمت عن السياسه دي وعن ايقاف الربح عن القنوات، وعن ايه اللي بيحصل في القنوات دي خلال الفتره الاخيره بسبب مخالفه سياسه المنظمات الاجراميه، لان انا ربح من اليوتيوب ومن واجبي ان انا كمنشئ محتوى ان انا اعرفك ايه معنى السياسه دي اللي هي سياسه التنظيمات الاجراميه او المتطرفه. انا هنا لو جيت استغليت ترند او جيت طلعت اتكلمت معاك في حاجه، انا عرفتك معنى السياسه ايه، وعرفتك ايه اللي بيقع فيه منشئين المحتوى خلال الفتره الاخيره بيؤدي الى ايقاف الربح على قنواتهم. لكن انت ما ينفعش اطلاقا انك تستغل حاجه عالميه في القناه بتاعتك لغرض انك عايز تعلي الريتش عليها. طيب يا فرحتي، انت عليت الريتش عليها وجبت عليها مشاهدات، ولكن انت ما استفدتش باي حاجه غير ان مجهودك وتعبك وشغلك على قناتك خلال الفتره الاخيره راح كله في الارض، وهتبدا قناه جديده. وعشان تبدا قناه جديده ساعتها انت لازم تغير الراوتر بتاعك، ساعتها انت لازم تغير الجهاز اللي كنت بتدير منه القناه القديمه لان وقف عليها الربح، ساعتها انت لازم انك تغير حسابك على جوجل ادسنس، ساعتها انت لازم حرفيا انك تغير كل حاجه وكل جهاز انت كنت بتدير منه القناه القديمه، عشان لو جيت عملت قناه جديده اليوتيوب مش هيأهلها برضه لتحقيق الربح، وهتبقى غير مؤهله للانضمام الى برنامج شركاء اليوتيوب حتى ولو المحتوى بتاعك محتوى اصلي ومحتوى حصري. ليه؟ لان بالنسبه له الاي بي بتاع الجهاز سواء الراوتر او كمبيوتر او الموبايل او اي جهاز انت بتدير منه القناه، خلاص هو كده اخذ حظر عند يوتيوب. وهنا اليوتيوب بيعرف من خلال الاي بي ده ان الاي بي ده كان مقفول له اصلا قناه قبل كده من وجهه نظره ان هي تبع سياسه المنظمات الاجراميه او السياسات المتطرفه. حتى لو انت عملت قناه جديده مش هتتقبل، لازم انك تغير كل اللي انا قلت لك عليه من شويه ده عشان تبدا انك تعمل قناه جديده. فمن فضل حضراتكم محدش يستغل الترند بشكل خاطئ، ابعدوا تماما عن كل حاجه بتتكلم عن الاحداث العالميه الفتره الاخيره، ابعدوا تماما عن اي حاجه مخالفه لارشادات المنتدى، لان اليوتيوب في الفتره دي في 2025 ما بيرحمش مخالف، وفي 2024 ما كانش بيرحم مخالف. والخوارزميات خلال الفتره الاخيره مع دخول الذكاء الاصطناعي بدات ان هي تتطور بشكل كبير جدا، ومش هتسيب اي حد بيخالف ارشادات المنتدى لاي سبب إن كان. حتى ولو انت جيت هنا على الايميل وخدت هنا المراجعه واتخاذ الاجراء، ساعتها لما يجي اليوتيوب يراجع الفيديو هو عمره ما هيرجع لك الفيديو تاني، لان نسبه رجوع الفيديو بعد ازالته من منصه اليوتيوب بتبقى نسبه 1%، وال1% ده يا يصيب يا يخيب، وفي الغالب ال99% بيخيب وال1% هو اللي بيصيب، لان هو اصلا لما بيجي بيشيل الفيديو بيبقى اصلا هو متراجع قبل ما يتشال. طيب هم عاملين الاجراء ده ليه؟ لان الاجراء ده لازم يتعمل او من واجبك انت كصانع محتوى، وحقك عليهم ان يبقى عندك مراجعه، وحقك ان انت تقدم طلب، وحقك ان انت تقدم اعاده نظر، وحقك انك توضح وجهه نظرك ايه في ازاله المحتوى ده. ولكن اصلا قبل ما اي حاجه بتتشال من قناتك من قبل اليوتيوب، سواء كان بوست منتدى او سواء كان فيديو، هو اصلا بيبقى متراجع من قبل منصه اليوتيوب قبل ما بيتشال. هو مش بيتشال كده وخلاص. فحتى هنا لو عملت اتخاذ اجراء لا حياه لمن تنادي. فربنا يسترها عليكم جميعا ويسترها علينا جميعا. امشي عدل يحترى عدوك فيك. لو عندك دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال انزل اكتب لي تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايك وشيرك وسبسكرايبك واشوفك الفيديو الجاي. سلام.